بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ كيف الطبيعة؟ درسنا اليوم الدرس الثاني. سندرس في هذا الدرس بعض ما درسنا في الدرس السابق. درسنا في الدرس السابق أيضا الجمل المتداولة والتعبيرات المفيدة حول التعارف، فسنتقدم في هذا المجال. تعالوا نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول أحد الشخصين أو أحد الطالبين للآخر: من أية مدينة أنت في باكستان؟ من أية مدينة أنت في باكستان؟ فمدينة تعرفون ضد القرية. مدينة مثل مدينة كراتشي، مدينة ملتان، مدينة بشاور، فهذه تسمى المدينة. وجمع المدينة المدن. وأما ضد هذا القرية بمعنى غاو، فهمنا؟ أما لو نقول كالوني، فالكالوني نسميها منطقة والحي. هذا لو نحن نستفيد بمعنى الكلمات الجديدة التي نحن نحتاج إليها، والحي، فهمنا هذا؟ فهو يسأله: من أية مدينة أنت في باكستان؟ أي في باكستان مدن كثيرة، أنت من أية مدينة؟ فقال له: أنا من مدينة لاهور. أنا من مدينة لاهور، لكني تعرفون لكن هذه اسم وصفة مشبه بالفعل بمعنى الاستدراك. أنا من لاهور، لكني هناك أمر آخر، وهو أني ولدت في كراتشي. أنا من مدينة لاهور في باكستان، ولكني ولدت في كراتشي. كأن هذا إفادة وإخبار. أنا ولد الطفل في البيت، ولد الطفل في المستشفى. هذا المعنى عندكم واضح؟ على سبيل المثال نستطيع أن نقول: ولد الطفل في كراتشي. مثلا ولد الطفل في كراتشي، والآخر يقول ولد في مكان آخر. مثلا أنا قلت في كراتشي، وأنت تقول ولد الطفل في القرية أو في المستشفى. مستشفى معناه هسبتال. ولد الطفل في كراتشي، أو ولد الطفل في القرية، أو ولد الطفل في المستشفى. فها هنا يقول الصاحب: لكني ولدت في كراتشي. فهمنا؟ ثم منذ متى وأنت تسكن؟ منذ متى؟ कब से. मता بمعنى कब. منذ से. منذ متى؟ منذ أي زمن؟ किस ज़माने से. منذ أي زمن. منذ متى وأنت تسكن، आप रहते हैं, आपकी रिहाइश है. तुकीम, आप मुकीम हैं. تسكن، تقيم، تقطن. هذه الكلمات كلمات مترادفة. تعرف معنى المترادفة؟ هم معنى. هذه الأفعال لها معان متحدة، فنقول: منذ متى وأنت تسكن، تقيم، تقطن في كراتشي؟ منذ كم زمن؟ منذ كم سنة؟ نستطيع أن نقول: منذ كم سنة. منذ كم سنة وأنت في كراتشي. فهو يقول:
منذ العام الماضي. العام بمعنى السنة، منذ السنة الماضية، منذ العام الماضي. وسأذهب إلى القرية. سأذهب السين فيه معنى الاستقبال، سأذهب قريبا إلى القرية في عطلة العيد. فقال له متى تشرفت؟ متى حضرت؟ حضرت وتشرفت فعلان مترادفان معناهما واحد، ولكن كلمة التشرف كلمة أو فعل الأدب، نستطيع أن نقول لمن هو أكبر، لمن هو كبير. متى تشرفت إلى هذه الجامعة؟ متى تشرفت إلى هذا البيت؟ متى تشرفت إلى هذه المدينة؟ أنا ما أعرف، أنا لا أعرف، وما علمت مجيئك، وما علمت حضورك، ما علمت حضورك. فمتى تشرفت حضرت في هذه الجامعة، في هذه المدرسة. طيب، في هذه الجامعة نستطيع أن نقول university، ولكن لو نقول الجامعة المدرسة كذلك لا بأس. فقال له لقد جئت. لقد جئت، جاء يجيء، جاء بمعنى حضر. جئت في الصباح، من صبح آية. متى جئت؟ كب آي. متى جئت يا أخي؟ فقال لقد جئت صباح اليوم يا أخي. اليوم أنا حضرت، أريد الالتحاق، أنا أريد الالتحاق. ما معنى الالتحاق؟ التحاق الانضمام. أنا أريد أن أدرس في هذه الجامعة، فأنا أريد أن آخذ الالتحاق، أن ألتحق بهذه المدرسة. وفي أي قسم؟ فقال أريد الالتحاق في قسم المعهد العربي. في قسم نقول شعبة، كما في الحديث شعبة من الإيمان، الحياء شعبة، فقسم وشعبة معناهما واحد. يقول أريد الالتحاق في قسم المعهد العربي. المعهد العربي حيث نتعلم العربية ونتعلم اللغة. فقال أريد أن ألتحق بهذه الجامعة في قسم المعهد العربي. فقال له طيب. طيب يعني هذا أمر جيد، أنت ستلتحق في القسم المعهد العربي، هذا أمر مستحسن. طيب بمعنى نعم. طيب ما معناه؟ نعم، سوف يتم، سوف يتم، سوف يكتمل أمر الالتحاق. أمر هنا أمر فاعل، يتم فعل، أمر فاعل وهو مضاف، الالتحاق مضاف إليه. سوف عن قريب، سوف ما معناه؟ عن قريب. يتم أمر الالتحاق إن شاء الله. كلمة يتم لو نشرح هذه الكلمة فنكتب هنا سوف يتم بمعنى يكتمل بسهولة ويسر، आसानी के साथ، سهولة के साथ سوف يتم أمر الالتحاق، لأنها هنا شرائط الالتحاق سهلة. شرائط الالتحاق يعني داخل के जो शराइत हैं هي سهلة جدا، فسوف يتم أمر الالتحاق إن شاء الله. وسوف تلتحق في قسم المعهد العربي، وسوف تتعلم اللغة العربية في بعض الشهور أو في هذه السنة إن شاء الله. هل فهمنا هذا الدرس؟ أظن أنكم فهمتم، أظن मैं गुमान करता हूँ أنكم فهمتم هذا الدرس جيدا. فتعالوا نقرأ وأنتم تقرؤون وتكررون معي. التكرار بمعنى ترديد الصوت، أنا أقرأ وأنتم ترددون، أنتم تقرؤون بعدي، أنتم ترددون، ردد يردد. فأنا أقرأ الجملة الأولى وأنتم تقرؤون معي الجملة الثانية. فالجملة الأولى: من أية مدينة أنت في باكستان؟ اقرأ: من أية مدينة أنت في باكستان؟
أنا من مدينة لاهور ولكني ولدت في كراتشي. منذ متى وأنت تسكن؟ منذ متى وأنت تسكن تقيم تقطن في كراتشي؟ منذ متى وأنت تقيم في كراتشي؟ منذ العام الماضي وسأذهب إلى القرية في عطلة العيد. وسأذهب إلى القرية في عطلة العيد. متى تشرفت؟ متى تشرفت في هذه الجامعة؟ متى حضرت في هذه الجامعة؟ لقد جئت صباح اليوم يا أخي. لقد جئت، لقد حضرت صباح اليوم يا أخي. أريد الالتحاق في قسم المعهد العربي. طيب، سوف يتم أمر الالتحاق إن شاء الله. سوف يتم أمر الالتحاق. لا تحزن ولا تخف، إن الله معنا. جزاكم الله خير. احفظوا هذه الجمل وهذه التعبيرات المفيدة حول التعارف. سنلتقي في الدرس الآتي. السلام عليكم.